يالله يا عالم جميع الخفيات، يلي بكل الخلق عالم ورايف، أنت الرجاء وأنت الأمل طول الأوقات، وأنت الملاذ اللي تشيل الكلايف، أسألك وفقني لطاعتك بالذات، ارفع مقامي يوم نشر الصحايف، وأعوذ بك لا أكون عبد الملذات، العبد عبدك ويترجاك خايف، ينقاد لأمرك ويتفكر بلايات، ويمشي على سنة عديم الوصايف، عليها صلي واكثروا بالصلوات على الرسول وزرع الأعمار زايف. اللهم صل على محمد. من بعد ذكرك يا بديع السماوات، أطلقت سبق اللي عن القاع عايف، ورقيت به شم الجبال المنيفات، والقاع والله ما علاها حلا، والقاع والله ما علاها حسايف، والله ما غبطه للذهب والجناهات، ولا أهل الشهرة ولا أهل الوظائف، ولا أهل الألقاب وأهل الدعايات، وأهل السفر برا من أجل المصايف، وأهل البشوت اللي بوسط القنوات تلعب طرب والنقل للناس لايف. ما دمت مؤمن بالقدر والكرامات، وإن الحياة حظوظ والموت حايف، وبيني وبين أهل المراجل علاقات، وأنا حداهم والنشامة حلايف، والعمر رحلة والأماني محطات، والعز والشيمة هو نفسي ولايف، وبيني وبين أهل المراجل علاقات، وأنا حداهم والنشامة حلايف، وذني مشيمها عن أسفاف الأصوات، وعن بعض الأشياء كن ماني بشايف، أصد بالعاني وعندي قناعات، إن أكثر الأحلام قد هي نكايف، موجز وفيه بنود بعض القرارات، ويخاطب العقال والراس نايف، كم ميت ذكره مع الناس ما مات، وكم عايش ميت وبابه مسايف. واخر شطر ياتيك واختام الابيات، اقول يا ريما زهتك السفايف، اقول يا ريما زهتك السفايف. مهدي بن مسفر الحبابي.